بغيتي زاده نعجنو مسمن ديال الشحمه حتى كيدار في الفران. بغيتي ديريه في الفران ديريه، بغيتي طيبيه في المقله طيبيه. 3 دقايق غندير فينو، داك القمح ابيض ولا القمح صفر اش تقولوا ليه هذا. زيديش وعيبي تاني عيبي، راه ما عندك اخويتي، هذا هو الطياب يكذب عليكم كاذب. اي وحده في الكوزينة بحال هكا كطيب، راه كيبركو يطنزوا على عباد الله، يخرجوا السر. كتلقى شي مسيمين ما قاداش تهضر حيت ما كي تقدرش تهضر مع عباد الله، وكتلقى الكومونتيرات تخرج شي مسم ديالها. لا راه ما عندك، ياك ما كندوقكش، ياك ما كتجيش عندي. الناس اللي كيجيو عندي راه كيشوفوا هادشي كامل، كيعاودوا يجيو ياكلوا تاني الماكلة عندي. كتبغيو تهضروا، ايوا خذوا راحتكم اختي، ما عليناش. المهم انا درت هنا الدقيق ودرت فيها ديك الصفرة ديال الحانوت، هذا غنزيد دابا ديال الدار، هادي غنديرها بالنخاله ما عنديش مشكل، ها نديرها بالنخاله صافي بركة. واقيلا دابا يبدل علوستي ما كانتش ليك خويتي، علوستي ما صراحة مشات عند بنتها الصبري. يا سيري يلاه تواصلي اخويتي، سيري سيري هانيه. المهم ندير مليحة ونكثرش البارح هذاك المرقه جات مليحة كتقطع. صافي اخويتي ندير شوية سكاكير باش يجي محمر، وغادي دير الخميره غندير منها شوي، شوفي قداش. انا باش ندير ديال الدار فيها الريحة كندير هذا كيجي شوية مورق. هذه اللي بقات ليا تندير بها الكيكه. شحال ما تضيع. ضحكتني وحده قالت لي عدوستك ماشي كتخافي منها، ماشي كنخاف منها، راه كنحترمها، ما كنخافش منها بالعكس. كتبغي تحترمي وعاد هي مكاره كتبقى تنقر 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 ما كتسكتش. الله يستر، تقولي اللهم نسكتو حنا شنو ندير. المهم انا العجينة عاد كنرون نخليوها شوية قاصحة، ما ديرهاش رطبه بحال ديال الخبز. ندير لها هك، ما بقى متابع شوف الفيديو في الاخر مسمى كيجا بركة من التعيين. شحال فيكم ديال الهضرة. ها هي يدي دابا كون خشية في العجينة، عجبتكم زوينة، وقف العجينة مزيانه، وفي حاجة اخرى لا، هو باز لوجوهكم والله الا باز. على تقول يدي انا جايبها من ما عرفتش شنو، هو كنغسلها ونعاودها. شحال فيكم ديال الهضرة يا امي مزيانه من تحت، ماشي مشكل حنا كلشي زين. ديري هكا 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 لول بيها، هيدا الدقيق ما يبقاش. ايوا اخويتي وعجني هكا ودلكي وعاودي ودلكي وعاودي لا عندك شي جهد. نضحك معاك اخويتي، هادي ديال المسمن كاع ما كنعجن، كاع ما كندلكها، كاع ما نضيع معاهم حاجة. كتافنا طايحين لينا بالخبز كل صباح نصبحو نعجنو 12 خبزه، ما انا على حال الدراع مبقاش معاها كنحركو ونوضو. ايوا اخويتي هادشي اللي عطانا الله الحمد لله ونشكروه. هوك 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 هادي اللي حطيتها غنلعب معاها. هادي تا هي راه نقية، كنعرف خيي ما حاطة نص وراكم مصور عليها. اللي يوريكم بوطاجي كي داير مع السيمة. هادي بعدا نافعة، كنقرص على المسمن شحال من حاجة صافي. ها صافي باركو صافي، نديرها في الميكة ونخليها صافي. كديريها بقى في الميكة تخليها تتسالي ليها. حبيبه ديالي زيد نصايبو مسيمنه ديال الشحمه في الفران، كتجي زوينات. هنا عند اخويتي فلفله، كلكم كتعرفوا تقطعوا الفلفله. هنا عندي البصله، حتى هي كلكم كتعرفوا تقطعوا البصله. صافي. ياك سيدي غندير الربيع، غندير الكميشه. خوتي اليوم راني لاكيسي بعد وسي ما كايناش، ماكو كان صعوبة ديال هاد المسامع دوك عجلي وخالطو ديال الغدا صافي. داكشي خليتي يكونوا الدريات، كنا هما الدريات هما البنات. المهم اخويتي نديرو التحميره مع مسيمنه انا وبناتي بارك راجلي تا هو ما كاينش خدام بعيد. نديرو بزيره. ايوا خواتي نديرو كويمين، كمون، ديرو اش كيقولوا لي هذا خرقوم، يلا يلا تا صافي. نديرو شوية القزبر، شوية الملح. الملح وليت نخاف منه اللي ما دارت ليا. شوية السودانية، بغيتي عندك فلفله حار بغيتي ديريها ديرها، انا ما كنديرهاش، كندير السودانية صافي. وغادي ناخد ديك الشحمه اللي دولت، نهز منها شوية. شتي هاهي الشحمه اللي دوبت، ها هي باقا ما درتهاش في القرعة، باقا سخونة، عندي منها واحد شوية صافي، شوية صافي. ايوا صافي، هاهي نديرها في القرعة تبقى ديك المويهه من زويناتها كتبياض. ايوا خايتي ونسمى راني عاجبه، باقي ما قرصتوش، ها هو. ايوا كون كان دابا هدا سيكون عيطات هالو حليمة، هالو فاتحة، جيو جيو تشربوا معنا اتاي، جيو. خاصها تلقى الغفلة تجمع ليا في عباد الله، تخليها داير موت. تعصبني في هاد القاعدة خايبة، وديما كنقول لها حيديها منك وما كتسمعش. ولا دابا كتمشي تعيط لهم بالتخبيه، كون بحال هكا دابا نصايب شي كاسكروت زوين ولا شي حاجة، وتمشي تعيط لهم ولا مطيبه العشاء ولا شي حاجة، تمشي تعيط لهم الو جيو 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 بركو معنا شوية تعشاو عاد سير، لا لا جي شربوا معنا كازيات مع ما تما ساكنين حدانا، ماشي بحال انا مسيخيطه ساكنة في قرطه حنة، بغيت نمشي خاصني يومين ديال الطريق. هما اللي طلعت مطورات ساكنين حدا والديهم. ايوا خايتي هذا هو المسمن، حشوه. ايوا هذا هو المسمن، ملي نطيبو رانا نعاود ندوي معاك. ديري البنات راه كيصحابي انا كنصور ومشى عليا، درت المسمنه الاولى هي عمرتها ياك، وهذه الثانية. ايوا كيصحاب لي راسي كنصور ساعة مشى ليا الفيديو خاوي. المهم كنشد الاولى كنعمرها بديك البصله وداكشي اللي شاركت معكم قبيلة صافي، وكندير وحده وسط وحده وكنسد بحال هكا. راه حيت درت داك المسمن فيه فرينه شوية شاد صافي، هوك هوك صافي. دابا هادو غنديرهم في اللاطات. ايوا صافي، و نقرصهم او نديهم الفران ديال برا نطيبهم نشوفو كي غيجيو. شي حاجة تقرصيها هوك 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 صافي، تحطها في اللاطه. هوك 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 هوك، بغيتو تخليوها رقيقه خليوها، بغيتو تعرضوها عرضوها. انا البصله ما كنطيبهاش، كنخليها خضرا، نخلي البصله خضرا والفلفله خضرا كلشي. وما ندير لاطه نقرص فيها نيشان حيت المهم كتبقى تشتت عليا، نقرص في اللاطه نيشان ونوض نايضه. المهم نشارك معكم في الاخر ملي طيب غنوريكم كيفاش جا. سيري اخويتي دوري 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 وقولي كلمة زوينة ناري. ها انت اخويتي نقرصو في اللاطه، انا كتشري ديك الزويته اللي فيها شوية التحميره. هوك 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 هوك، وخلطي وجلطي صافي وديري من الفوق باش يعطي شوية اللون. الا كلها تفزرات ليا هادي، هذيك العجينة ما هياش حطيت فيها فرينه جات شوية لاروب، ولكن ماشي مشكل صافي. هادي غندير الفران، ايوا نجيب هادي حتى هي نقرصها على ما ترخف شوي صافي، ندخلها حتى هي الفران ونوض. ايوا خويتي هادشي ديما جات عامرة مزيانه، هادي اللي جات مقمحاها. ايوا خويتي هادشي اللي كاين. هاد خويتي هادي الاخرى باش نضيع هادي الطاقة باقي عندي مزيانه صافي. كرسي هوك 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 صافي، كرسي هوك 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 هوك. بالتالي دايني به هذا اللي فيه التحميره والزيت صافي. وملي غيطيبو راه غنخلي في فيديو اخر، هذا خلي هذا بوحدو، هذا شوفي فيديو اخر غتلقاي فيه مسيمنات ملي طابو كيجاو جاو مزيناتو. غنخليها ليه دوزي، نخليها ليه اخرى ناكلوها ونخلي ليه. اجي تشم الريحة ولا تشم شي ما دير بحال حتى حيت هي الدبانه حتى هي كتزنزن علينا. شم شي ما حتى هي دير بحال هذا. نخلي لها. قال انا عدوستي حبيبتي، ها انا خليت لك مسمنه، ها تاكلي فيها جغضيب. المسمنه طابت اللي فضحتكم بها من الصباح، ولكن تمنيت تجي احسن من هكا. هذا كيجيني احسن من هكا، ما عرفت كيفاش. باقا سخونة، بغيت نوريكم، باقا ترتر يا خويتي، لكن السينيه تنقيروشها. وهي السلامة يا ربي، شنو مالي تعمق؟ مشتو مسمن، ها هو، ها هي مسمنه الشيع، الله يعاون.